تعالوا بينا نعمل ألذ كحك عيد. هعمل الحشوة الأساسية وهي الملبن، بحط عليه سمنة وأعجنه كويس وأكوره كور صغيرة وأشيله في التلاجة. بجهز العجينة، بنخل الدقيق كويس وأضيف عليه الخميرة والسمسم ما يكونش محمص والفانيليا والبيكنج باودر وأقلبهم كويس مع بعض وأتأكد إن هما اندمجوا سوا. وفي كوباية بجهز فيها مية وحليب وبضيف عليهم سكر بودرة وروح الكحك وأقلبهم كويس مع بعض واسيبهم على جنب. بعد كده بدوب السمنة، بتكون سخنة مش مقدوحة، بنزل بيها على الدقيق وبسهم كويس مع بعض زي كده. بعد كده بضيف خليط الحليب اللي جهزته، بعجنهم كويس بس مش بعجن كتير، يدوب بس المكونات كلها تمتزج مع بعضها. باخد كورة واتأكد ان مفيهاش شقوق كده يبقى تمام. بسيبه يتخمر 10 دقايق. بعد كده ببدأ ان انا اشكله. باخد كورة كده وبحط فيها من الملبن اللي انا عملته وبنقشه بقى. تنقشيه بالشكل اللي انتي تحبيه، انا بحب انقشه بالمنقاش. بعد كده بسويه في الفرن على درجة حرارة 160 في الرف الوسطاني، بياخد من 20 ل 25 دقيقة في الفرن. المكونات كلها هتلاقوها تحت الفيديو، واوعدكم ان انتوا هتدوقوا احلى وانعم كحك للعيد. وكل سنة وانتوا طيبين، ومستنية التطبيقات بتاعتكم.